من أسهل وألذ المشروبات اللي حتجربوها وصفة رغوة الكابتشينو بالبيت. حنقدمها مشروب ساخن وحنقدمها كمان كمشروب بارد مع النصائح للحفاظ على قوامها بالفريزر من دون ما تفصل. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. لنعمل رغوة الكابتشينو بيلزم لنا نصف كوب من النسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان. منقيس كل المكونات بنفس الكوب حتى نحصل على نتيجة منيحة. منضيف على النسكافيه نصف كوب من السكر ونخلطن شوية مع بعضن. عم بستعمل هيدا النوع من النسكافيه، مثل ما قلت قبل بتستخدموا أي نوع قهوة سريعة الذوبان. وهلأ بدنا نضيف عليها نصف كوب من المي الباردة، ما تضيفوا مي أكتر من هيك، بدنا نصف كوب، يعني بيطلع المكونات نصف بنصف بنصف كلهم متساويين مع بعضهم. وهلأ بدنا نخفقهم بالخفاقة الكهربائية من 7 ل10 دقايق. هون على 3 دقايق شايفين كيف القوام، وهون على 6 دقايق شايفين شوي شوي بيتغير وبيصير كريمي أكتر. منضلنا منخفق حتى نحسه شد. هون على 8 دقايق يمكن تشوفوه إنه بكفي، بس إسا ما بكفي، إسا لازم نشد أكتر. إذا وقفتوا هون بعدين بس تفرزوها حتلاحظوا إنها عم تبلش تفصل ويصير في شي سائل بأسفل التبروير أو العلبة اللي حافظينها فيها أنتو بالفريزر. عم ورجيكن هون كيف القوام، بتمسكوه هيك بتحسوه انه ماسك، بس اسا بيحمل انه يشد اكتر. فهون لازم تضلكن عم تكملوا، ما توقفوا حتى تريحوا راسكم بعدين بالفريزر ويضلوا ماسك على بعضه. دقيقة واحدة هون خفق زيادة، شوفوا شو عملت وشو أثرت. كرمال هيك بقلكن خلوا عينكن هيك دايما على الشغلة، شوفوها شو بدها، لأنه أوقات دقيقة واحدة بتفرق وبتغير لنا الوصفة. ليكوا هون الفرق بين هلأ وبين قبل، صارت ماسكة أكتر وجامدة أكتر. وهيك بعد ما نعملها منحطها بعلبة محكمة الإغلاق ومنفرزها، وأمتى ما عبالنا مشروب ساخن أو مشروب بارد منشيل ملعقة منها ومنحطها بالكوب ومنصير منستخدمها هي مفرزة. هي بتضلها كريمية بس تتفرز، ما بتشد وما بتصير متلجة. وقت حفظها بالفريزر هو من أسبوع لشهر. ما قلت لكم شهر دغري لأنه لاحظت مع تجارب الناس إنها ممكن تفصل قبل شهر إذا منها مخفوقة بالشكل المطلوب، ففينا نقول من أسبوع لحتى شهر حسب قديش خافقينها. هلا حقدمها بطريقة المشروب الساخن. للمشروب الساخن بحب حط أول الشي الرغوة من تحت، ومن بعدها بحط الحليب يصير هو بيطلع، بس يطلع ببلش يختلط شوي شوي مع الحليب، فبيعطينا طعم كتير طيبة. بتخلطوا شوية بالملعقة، بتحسوا انه الرغوة بتضلها فوق لانه هي تقيلة وكثيفة، بتضلها هيك من فوق، بنفس الوقت جزء منها بيمتزج مع الحليب من تحت. كتير النكهة بتطلع لذيذة. وعلى الوجه حطيت كاكاو بودرة، بتزينوا بأي شي انتو عبالكن يا، فيكن كمان بودرة نسكافيه. وللمشروب البارد منحط تلج، منحط فوقه حليب بارد، نكون بروتو هيك واضحة وحلوة حتى ننبسط بالمشروب. ومن فوقها منحط رغوة الكابوتشينو، منحط على حسب الرغبة وعلى النظر. وهالكمية بتعملنا عدد أكواب منيح. يعني أنتوا شايفين قديش أنا عم شيل، يعني هون كمان عم كتر وعم أدعم على الوجه. وشايفين الرغوة على اليمين بعدها مثل ما هي، يعني دوب نشيل منها. ما شاء الله بتعملنا كمية منيحة وعن جد طعمة لذيذة، ورغوة هيك جاهزة من دون ما نتعذب كل مرة بإنه نخفق مرة واحدة وبتصير جاهزة عنا. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.